السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وصلكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما كتشوفوا جيت لكم مع فيديو جديد مع طريقه سهله، الطريقة ديال التحضير ديال الطاجين هنا بالخضره كاملة. كما شفتوا معايا هنايا عندي البصله، عندي القزبر والمعدنوس، هما عندي هنايا مطحونين كانوا عندي congelés، عندي هنايا الثومه منقيه، عندي هنايا تقريبا بصله كبيرة هنايا مشلضه. هانتوما على الطريقة هذه سيوفه. عندي هنايا اللحم، المهم اللحم ولا الدجاج نتوما على حساب شحال عندكم، شحال بغيتو زعما ديروا ديال اللحم ولا اي طريقه بغيتو ديال الدجاج. وعندي هنايا بطاطا مقرضه هنايا دويورات مقرضاها، عندي هنايا خيزو حتى هو، عندي هنايا البنات عاوتاني خيزو، ها هو خيزو هنايا مقرض، ها هما دايرة انا طويل هنايا. وعندي قريعه دايرة بالطريقة هذه. نتوما تشوفوا كتبان لكم الخضرة، غندير الخضرة كاملة ولكن راه كيجي واعر. عندي هنايا دنجاله وحده مقرضه هكا بالطريقة هذه. وهذه البنات راه بطاطا حلوة، هذه بطاطا حلوة قرضتها بهذه الطريقة. غتشوفوا معايا الطريقة ديال الطاجين ان شاء الله، الطريقة ديال التحضير. عندي هنايا البنات الطاجين حاطه فوق البوطه كيسخن ليا، غنديروا فيه شوية زويته، ما كثرناش الزيت حيت ما كنبغيوش الطاجين يجينا مزيت وميدم. كما كنعرفوا اللحم عندنا هنايا اللحم ديال الغنمي راه كيطلق ليدام. درنا شوية زيت الرومية، درنا هنا شوية زيت الرومية، من بعد درنا شوية ديال زيت البلدية. ضروري الرومية والبلديه باش نخلطوا باش يجينا طاجين زوين. كما كنعرفوا الزيت البلدية راه كيجي زوين، واللي ما عندوش ماشي مشكل ما يديروش. احنا درنا اللحيمه ديالنا هنايا، حنا درنا بنات، حنا غير انا وراجلي درنا غير شوية اللحم على حسابنا حنا وصافي، ما تناكلوش. غنخليو اللحم هكا يتشحر لينا. من بعد غنديروا البصيله ديالنا. البصله واخا تشوفوها هكا مقرده السيوفه راه كتذوب، ما كتبقاش كاع باينة. هانتوما البنات حنا درنا البصيله ديالنا كما شفتوا، درنا البصيله مع الحيمه. غنخليو يتشحروا لنا غير واحد شوية وغنديروا لهم الثومه والمعدنوس. هانتوما خليكم معايا باش تعرفوا الطريقة، راه كلشي كيعرف يدير الطاجين ولكن الطريقة ديالها سهلة وبسيطة. حنا هنا البنات حطينا الثومه وحطينا المعدنوس. درنا هنا البنات بطاطا حلوة هي الاولى حيت هي كتبغي طيب شوية، درناها من التحت. غنديرو هنا البنات العطريه ديالنا بعدا. هانتوما كما كتشوفوا هنا درنا الخرقوم البلدي تقريبا معلقه صغيرة. انا هنا كنقول لكم معلقه ولكن نتوما راه عينيكم ميزانكم على حساب الخضرة اللي غديروا. هنا غنديرو موراه البزار، مسكين جبير، هنا غنديرو مليحة على حساب هادشي اللي حاطين. هنا البنات غنسدو عليه يتشحر لينا اللحم ومع مع البصيله تيتشحر لينا شويه، عاد غندير نزيدو نديرو الخضرة ديالنا، غنشدو عليه ملي يتشحر نتلاقاو ان شاء الله من بعد. بعد ما تشحر لينا بصيله مع الحيمه غنديرو عليهم خيزو. كما كتعرفوا خيزو كيبغي حتى هو طيب شوية. انا مع الشمس ضاربه كنحاول نشد لكم الطويجين. وغنشدو عليه غير واحد شوية وغندير فوق منه البطاطا ديالنا. هنا البنات كنستفوا معكم بطاطا ديالنا كما كتشوفوا. هانتوما شفتوا راه كيبقبق الطاجين، درنا عليها القريعه، راه كتجي القرعة زوينة، غير جربوها. هي وبوتنجال كيجيو واعرين في الطاجين، غير جربوهم راه كيذوبوا ما كيبقاوش كاع هكا. هنا البنات هانتوما كما كتشوفوا معايا، هنايا راه خلطت البزار وسكينجبير والمليحه والخرقوم، خلطتهم كلهم في طبيسيل. وهنا غنبقاو نديرهم هكا على هذا الشكل هذا، نديرهم فوق الخضيره ديالنا بلا ما نبقاو نديرو كل حاجة بوحدها. الخضرة كاملة ضروري نديرو الخضرة كاملة، كنديرو لها هكا بالطريقة هذه. نتوما تبغي تقدروا الا ما بغيتوش ديروا القرعة والدنجال تقدروا ديروا غير بطاطا مع الجلبانه. انا اليوم تشهيتو هكا بالخضره كاملة راه كيجي زوين، ضروري تجربوها. هنا البنات الحامض ضروري من الحامض في الطاجين، كيطلق لنا ديك النسمه ديالو راه هو اللي كيبني لينا الطاجين. هنا درنا واحد المطيشه هكا قربناها باش تطلق لينا لاصوص وصافي. هانتوما البنات شوفوا الطاجين ديالنا كي غيجي. وسدينا عليه نخليوه يطيب ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يطيب. هانتوما البنات انا رجعت معكم بعد ما طاب الطاجين ديالنا، شوف كيجي الشكل ديالو زوين البنات. الخضيره راه ما كتكذوب، هانتوما قريعه طابت، الدنجال طاب. Confiture. واخا.